الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله فاستعذ إنه هو السميع البصير. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون.
وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء. الله سبحان الله سبحان الله. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. إن الساعة لآتية إن الساعة لآتية إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم ادعوني أستجب لكم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. ما شاء الله سبحان الله. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. سبحان الله الله الله. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس. ولكن أكثر الناس لا يشكرون. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. بارك الله بارك الله بارك الله في صوتك. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. إن الله لذو فضل على الناس. إن الله لذو فضل على الناس. ما شاء الله ما شاء الله. ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ما شاء الله ما شاء الله. ذلكم ذلكم الله ربكم. الله ربكم خالق كل شيء
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء. ما شاء الله. الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. سبحان الله. ما شاء الله. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. سبحان الله. ما شاء الله. خالق كل شيء لا إله إلا هو. ما شاء الله. لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ما شاء الله ما شاء الله. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. الله ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي لا إله إلا هو فادعوه فادعوه مخلصين له الدين هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. ذلكم الله ربكم فتبارك الله. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين صدق الله